سلام البنات، ان شاء الله راكم ملاح. moi ça va، الحمد لله. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. la vidéo تاع اليوم راح تكون rangement make-up، نوريكم كيفاش نسقم ماكياجي et tout. et هاد la vidéo نتوما دومونديتوها بزاف، surtout نهار اللي جبت la coiffeuse. sinon pour la coiffeuse، voilà كيفاش تجي، بزاف بزاف شابه. دوك نخلي لكم في la barre d'infos تحت في صندوق الوصف تلقاو le lien تاع la page Facebook et la page Instagram تاع ياني شوب. تما تلقاوهم، كاين بزاف les dimensions و le prix على حسب les dimensions. كيما انا تاعي، شوفوا شحال كبيره، فيها des tiroirs منا وفيها un tiroir كبير منا و des tiroirs واحد اخرين منا كبار تاني. ترفد super bien، صحيحه، la finition تاعها مليحه، وفيها un miroir كبير دوك نوريه لكم، فيه les spots، وتجيب الفوقه transparente كيما راكم تشوفوا، فيها زجاجة يبان لكم كاع واش كاين لداخل. قلت لكم هذه الكبيرة كامل. alors كيما قلت لكم، يجوا فيها هنايا هنا كامل في le tour les spots، à peu près كيفاش تجي من الفوقه. اذا راكم تحوسوا على هاد les tabourets لي جو en fourrure هكذايا مع هادوما les tapis تاني، تلقاهم disponibles عندهم. la qualité تاعهم top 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 top. donc voilà، je conseille تروحوا تشوفوا la page Instagram et Facebook. alors فوق la coiffeuse واش راني دايرة؟ je sais pas كيفاش راح يخرج ال son parce que مانيش même pas دايرة الميكرو ديالي. alors هنايا فوق la coiffeuse راني دايرة منايا un bouquet de fleurs هكا juste باش نديكوري به. après لهنايا كيما راكم تشوفوا كاين un truc هكا rangement، دايرة فيه les crayons، les eyeliners اللي نستعملهم vraiment دائما. la brosse تاعي نسيتها، مش ما نحطها تما تاع سواليس. après لهنايا كاين هادوما les planners، نحطهم فوق la coiffeuse parce que دائما نكتب فيهم et باش ما نعجزش نكتب تمتم. هنا راني دايرة ال pochette تاعي تاع الماكياج تاع pour tous les jours، زعما دايرة فيها ماكياج تاعي pour tous les jours باش ما نقعدش نفتح في tiroirs et tout، باش تجيني pratique، parce que انا ما نحبش نماكيي بزاف في la coiffeuse، نحب ندير la pochette تاعي بلاصتي ونماكيي. et لهنايا كاين le pot تاع les pinceaux. دوك نسيي نوريكم à peu près واش كاين. bon، ما نوريلكمش كلش sinon la vidéo حتكون بزاف طويله، mais حنسيي قد ما نقدر نوريكم واش كاين فيها. alors هنايا كاين les eyeliners، كاين الايلاينر تاع MKI بزاف هايل، c'est mon préféré، voilà تلقاوه partout normalement. كاين هذا تاع Dermacol coloré، كاين هدايا تاع Ever Beauty. البنات اذا كنتو تحوسوا على eyeliner feutre يكون مليح، هذا هايل. كاين تاع Farmasi. كاين هنايا les crayons pour les lèvres تاع فرفشه، نحبهم بزاف. كاين تاع Essence. bref، كاين بزاف عفايس، باش نوريكم كلش. هنا كاين les eyeliners glitter، حطيتهم هنا parce que ما لقيتش واش ندير في هدايا. هنا ستيلو تاعي باش نكتب. هنايا كاين les crayons تاع MKI بزاف هايلين، surtout هذا ال blanc. البنات اذا كنتو تحوسوا على un crayon blanc، je conseille بهذا، بزاف هايل. كاين هنا تاني les crayons هادوما تاع volume pour les yeux تاني، نحبهم. bref، درت le tri، خيرت vraiment les crayons اللي نستعملهم دائما، c'est tout، ورميت كاع هادوك الزايدين. كاين هادوما les gels تاع Essence تاني ملاح. كاين aussi الكحل تاع فرفشه. البنات اذا كنتو تحوسوا على un crayon noir pour les yeux يكون bien، صبروا نوريه لكم. voilà، هذا هو le crayon noir تاع فرفشه، بزاف هنا. انا كي نحب نكحل به، ما يطيحش، يشد لي super bien، plus تلقاوه partout تاني. et voilà، après لهنا c'est قلت لكم ma brosse تاع سواليس، نحبها، de 400 دينار. planner ديالي راني دايرة هادوما، هذا my to-do list، j'organise mon mariage. انا حندير لكم vidéo spéciale عليهم باش تعرفوا وشنو هي la différence بين كي يكون عندكم planner وتستخدموه، تشوفوا فرق كبير بين كي تستعملوه وكي ما تستعملوش. donc هادوما تاع H&M، la marque H&M Création، ولا تلقاوهم sur Instagram، ماشي H&M H&M، et انفاس تاني Création، donc تلقاوهم لتما. après قلت لكم ندير لكم فيديو عليهم. كاين هنا ma pochette تاع الماكياج اللي نستعملها pour tous les jours. donc voilà كيفاش تجي تاع la marque فرفشه، بزاف classe، بزاف شابه pour les filles يجهزوا ولا هديه top. كاين plusieurs couleurs، انا عجبتني هديه، عندي واحد اخرين في couleurs واحد اخرين. دوك نفتح لكم باش تشوفوها واش راني دايرة فيها لداخل. donc voilà كيفاش تجي، ترفد super bien et la finition تاعها هايلة، حاجة مخدومة bien. alors عندي لهنا la poudre libre تاع Bourjois، نحبها بزاف. كاين هنا un correcteur تاع la marque Golden Rose، هذايا في باش نكوريجي به les rougeurs. كاين هدايا في ال jaune ثاني نستعملو pour les cernes، هادوما نموت عليهم البنات تاع Golden Rose pigmentés، لقيتهم عند magasin Be Flower Cosmétique تاع رويبه. نخلي لكم انستغرام تاعو ولا page فيسبوك في la barre d'infos. يديروا 65000. Ma poudre préférée باش نفيكسي بها l'anti-cernes تاع Essence. كاين لها un rouge à lèvres، c'est ma couleur préférée تاع فرفشه، les هادوما les semi-mat. Voilà، كاين ثاني rouge à lèvres واحد اخر تاع فرفشه liquide mat، نموت على هاد la gamme et surtout هاد la couleur parce que c'est des liquides mat اللي يجو mat، vraiment mat. لازم تهيدراتيو les lèvres تاعكم كيما على بالكم من قبل، يشدوا bien. Les couleurs تاعهم بزاف شابين، عندهم plusieurs couleurs et voilà، انا نحبهم. Un highlighter تاع la marque فرفشه نستعملو بزاف هاد الايامات parce que نحبو. كاين هذا le kit تاع la marque Note تاع les sourcils، voilà، انا نستعمل ثاني بزاف. واش كاين ثاني؟ كاين la base ديالي، la base matifiante تاع Golden Rose. كاين un bronzer تاع la marque فرفشه، c'est le numéro 11، بزاف هايل pigmenté. كاين لهنايا هدايا شغل fond de teint en même temps anti-cernes، راني نستعملو comme anti-cernes تاع la marque Revlon واسمو Colorstay، بزاف هايل. واش كاين ثاني؟ كاين un miroir، كاين ماسكارا تاعي تاع les sourcils تاع la marque فرفشه et le fond de teint راني تستي فيه هاد الايامات، حطيت لكم في انستغرام، قلت لكم عطوني رايكم فيه، تاع Fit Me. ما نهضر لكم عليه والو دوكا حتى نتستيه bien. كاين highlighter liquide تاع Rose Berry نستعملو دائما pour tous les jours، il est magnifique، en plus ماشي غالي بات، ديرو 45000 ولا 50000. Le crayon pour les sourcils تاع فرفشه، un baume à lèvres. واش كاين تاني؟ وهدايا anti-cernes تاع Golden Rose يجيني foncé، donc كي نكوريجي les rougeurs تاعي بهدايا وما نحبش ندير fond de teint، نعاود فوقهم بهذا و نستامبيهم et voilà. À la fin كاين لقاط parce que toujours ندير نحي les repousses تاع Bourjois. Voilà كيفاش يجي هايل هذا البنات. اذا كنتو تحوسوا على لقاط top ننصحكم بهذا. Voilà، يدير 50000 mais ينحي super bien وما يجرحش. قلت لكم le pot اللي فيه les pinceaux تاعي مخلطين البنات، كاين بزاف les pinceaux كامل les marques. كاين هذا تاع فرفشه، درت لكم فيديو على les pinceaux البنات، شوفوا هذا راكم intéressés. كاين وحده sur فيسبوك et وحده sur يوتيوب و les deux ما فيهمش les mêmes marques، donc درتها بالعاني باش يكون عندكم le choix. كاين هادوما تاع فرفشه، كاين عندي ثاني les pinceaux تاع Magda Beauty بزاف هايلين، la qualité تاعهم top، صح شوية غاليين على واحد اخرين mais la qualité تاعهم top، genre اللي ما يفناوش. كاين ثاني هدايا تاع Magda Beauty. Voilà، bon عندي بزاف les pinceaux ما نقدرش نوريهم لكم كامل. كاين هذا ما عندوش même pas رجل parce que نحبو خليتو هكاك. وكاين تاع pharmacie ثاني بزاف هايلين، هذا عنده بزاف وهو عندي. Et voilà، كاين estompeur، كاين plusieurs. راني حندير لكم فيديو spécial ثاني على les pinceaux كيفاش تستخدموا كل pinceau et voilà. Alors نبداو بهذا القجر الكبير كامل، راني دايرة فيه les palettes، les fards à paupières. Voilà، هنايا كاين le parfum pour les cheveux تاع la marque L'Oréal Mythique Oil، بزاف هايل هذا، مدته لي نور le salon Secret des Anges و je pense تبيعو تاني. هي ريح بزاف بنين البنات اللي راهم يديروا في trousseau وحيتزوجوا، surtout اللي حيتزوجوا هدايا ولا مزوجين، هذا بزاف بزاف يريح بنين ويشد في الشعر اكثر من ما كيديروا بارفان في le corps تاعكم، donc يشد super bien. كاين هادوما les petites palettes تاع مودا. كاين هديه la petite palette دير 55000 برك، شريتها من عند le magasin، مش فيتش اذا شريتها ولا مدها لي، mais من عند le magasin Be Flower Cosmétique، بزاف pigmentée. كاين هديه تاع Révolution، هادوما تاني pigmentées. كاينه هديه تاع Romantic Pear، bon كاينين بزاف. كاينه هديه تاع Révolution تاني بزاف هايلة. هذه تاع Maybelline مازال ما سيتهاش، d'ailleurs مازال le prix تاعها، شفتوها في الفيديو haul كي شريتها. كاين هذه la nude تاع Maybelline تهبل، فيها واحد les couleurs top، تاني مازال ما سيتهاش. كاينه هديه تاني واسمها Kiss Beauty تاع la marque Kiss Beauty، ديرها مازال فيها ال prix d'ailleurs، دير 95000، شريتها dernièrement كيما شفتوها، تاني فيها des couleurs بزاف شابين. كاين هادوما تاع Révolution، هادوما voilà عندي فيهم 3 couleurs. كاين هديه Révolution Pro تاني مازال ما استعملتهاش، d'ailleurs مازالها ب le prix تاعها. تاع نهار اللي شريتهم في ال haul اللي وريت لكم هذيك الخطره. كاين هذه تاع Freedom، كاين la Flawless 3 تاع Revolution، نحبها بزاف هاد la palette. et هادية la palette اللي genre كل ما déjà مسكينه دوتها، كل ما نماكي نجبدها، même ما نكونش حابة نماكي نجبدها parce que vraiment نحبها بزاف هاد la palette. après كاين هادية Meet Matte تاع la copie تاع The Balm. دوك نوريكم les couleurs اللي فيها، اصبروا. فيها واحد les couleurs بزاف شابين، بزاف شابين، en plus ماشي غالي، دير 75 الف برك. كاين هنا هديه تاع ما على باليش بصح شابه. كاينه هديه فيها les glitters، voilà. كاينه هديه تاع Dodo Girl تاني بزاف شابه، فيها des couleurs يهبلوا وماشي غاليه. لهنا واش كاين تاني؟ كاينين هادوما Selfie Makeup، ماشي vraiment pigmenté. كاينه هديه تاع Morphe، la copie، دير 145 الف، بزاف شابه تاني. et à la fin كاين هديه واسمها تاني Appétit normalement. شوفوا فيها des couleurs يهبلوا، هذه وريتها لكم تاني في الفيديو haul. et voilà les couleurs اللي فيها، مازال ما بديتش نستعملها vraiment. côté كاين ال permis تاعي، ما فهمتش راني ندير لهنا. دايرة هاد le rangement تاع بلاستيك، دايرة فيه غير les monofards، les petites palettes كيما هادوما تاع Revlon، بزاف هايلين. voilà، كاين تاني هادوما تاع Revlon que j'adore، surtout في les événements نديهم غير هما، بزاف pratiques، la pigmentation تاعهم وحدها. voilà، طلت الشميسه تبان فيهم. كاين لهنا فرفشه تاني très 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 pigmentée. كاين لهنا un monofard تاع Kiko، mais ما باليش عشان نخليها parce que ماشي كاع pigmenté. كاين les monofards تاع Essence، Moda. كاين هادوما البنات ثاني les petites palettes تاع la marque Banos. voilà، واحد la pigmentation dégâts، هادو la pigmentation تاعهم وحدها وماشي غاليين، نديرو قيله 25 الف. كاينين هادو تاع Revlon، c'est des fards à paupières mais liquides، كي ديروهم في la paupière تاعكم ينشفوا et يولوا des fards à paupières بزاف pigmentés وبزاف هايلين. واش نقول لكم، top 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 top، surtout في les soirées et tout، genre عندهم واحد la lumière يمدوها top. donc سنو نجبد لكم. كاين لهنايا هادو les monofards تاع Farmasi. البنات اذا ما تعرفوهمش سيوهم تاني، بزاف هايلين وماشي غاليين. voilà، pigmentés، عندهم تاني des couleurs بزاف شابين. شوفوا هذا ال gris، كاين هذا ال bleu، هذايا ال violet، c'est mon préféré. و كاين تاني هذايا le monofard تاع نوبا تاني نحبو بزاف. et voilà، هادو هما normalement. في هاد le côté كاين les petites palettes. كاين هادي la palette تاع Bourjois، بزاف هايلة la smoky. voilà، كاينه هادية la palette ما باليش اسمها تاني، اسمها 7 Cool، je sais pas، دير واحد 400 دينار، تاني بزاف pigmentée وهايله. كاين هاد la palette تاع Pour Toi، هضرت لكم عليها plusieurs fois، قلت لكم c'est هاد la palette اللي دايرة بها حاله دائما. donc voilà كيفاش تجي، نوريها لكم هكذا. شوفوا les couleurs اللي فيها، top top top، فيها les couleurs بزاف شابين pour tous les jours. en plus ماشي غاليه، دير 60000. اذا كنتو تحوسوا على une palette pour tous les jours، je vous conseille هذه، بزاف هايله. كاين لهنايا les petites palettes تاع bon هذه ما فهمتش يدير هنا، c'est la poudre. Les palettes تاع فرفشه هادو تاني بزاف شابين، pigmentées كيما تحبوا كاع. واش كاين؟ كاين هادو ما يجوا شوية irisés، كاين هادو تاني irisés، كاين هادية بزاف شابه تاني، كاين هادي. bon، عندهم plusieurs. كاين هنايا هاد la palette la chocolate gold تاع Too Faced، هادي تاني مدزها لي نور، parce que لو كان ما تمدهاليش ما نقدرش نشري انا une palette بمليون ونص. voilà كيفاش تجي، بزاف شابه، كليتها كليتها، surtout هاد le fard هذا، c'est bon كملتو، زاد طاح لي هذيك هي. donc voilà، c'est l'original، مدتها لي نور، sinon انا ما بنشريها. كاين لنا الهدية Too Faced la chocolate bonbon، بزاف شابه تاني، تلقاوها عند Be Flower، c'est le seul اللي لقيتها عنده. je sais pas est-ce que تلقاوها في des magasins واحد اخرين. تاني بزاف شابه. كاينه هاد la palette Miss Dosy، elle est bien mais ماشي واو. كاين هاد la palette تاع Ever Beauty، تاني فيها des couleurs شابين، la pigmentation تاعها ça va، مليحة mais ماشي واو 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 واو. فيها des couleurs pigmentées وكاين des couleurs non. كاين هنا les nouveautés تاع فرفشه top، داروا des palettes بزاف شابين. كاين هذه la highlighter، هذه بزاف شابه تاع الصيف وقتها دوك يجي وقتها. كاين هذه la smoky وقتها دوكا تاع الشتاء. كاينه هذه la nude، فيها deux، فيها ال mat اللي شفتوني درت بها tuto، وكاينه اللي تجي irisée. Voilà، donc كاينين زوج et top، les deux بزاف عجبوني. واش كاين ثاني؟ Normalement كملنا، ايه، ومازالت هذه la palette تاع فرفشه ثاني، la ice cream، هذه تاع الصيف بامتياز. وهذه la palette واسمها Last Shot تاع The Balm، la copie. البنات، اذا لقيتوها اشروها عينيكم مغمضين على ضمانتي، ولا ما عجبتكمش راح نرجع لكم دراهمكم، parce que elle est super pigmentée وماشي غاليه، دير 100,000. نروحو لهاد les tiroirs اللي جايين منا. Bon، هادي la commande تاعي القديمة مازالها لهنا، زعما نحيتها. هنايا كاين غير les blushs et les highlighters. Bon، هنا كاين kit ما فهمتش داني، ما باليش راه يدير هنا. خياتي كي يلقاوه في الارض يرموه لي، يحطوه لي لهنا. Bon، هنا قلت لكم كاين غير les fards à joues et les highlighters. دوك نبداو بالواحد ونسي نزرب لكم شوية باش ما تكونش la vidéo vraiment طويله. Alors هنايا راني دايرة les fards à joues هادو les duo sticks هكا تاع la marque Revlon. هدايا top du top، انا نستعملو بزاف في الصيف، يبان naturel et tout، ولا في رمضان. هدايا جاي شوية highlighter، يشبه بزاف ال highlighter تاع بيكا مع سانا، يشبه لهم بزاف. وهنايا كاين les highlighters stick تاع مودا. هنايا في هاد السلة صغيرة راني دايرة les fards à joues. كاين هدايا ما باليش la marque تاعو اسمها، بصح هايل pigmenté، هذا هو الصح، وماشي غالي، يدير واقيلا 20,000. كاين هذا تاني واسمه blusher make-up تاع Beauty City، il est bien، فيه bronzer et fard à joues. هذا تاني عندي بزاف اللي شريتو، ما نحبش نسمح فيه parce que vraiment هايل، يدير 200 دينار. هذايا كيما الاخر تاني، برك la couleur ماشي كيف كيف، هذا c'est un pêche. كاين هدايا ال BB blusher، شريتو من عند بي فلاور، هذا بزاف هايل و pigmenté ويشد toute la journée، vraiment top. Dernièrement كي رحت l'événement تاع Miss Algérie درتو، top، شد لي super bien. كاين هدايا تاع مودا، voilà. كاين هذا تاع كيكو، نموت عليه، هذايا c'est mon préféré، نديرو presque دائما. كاينين هادو مال البنات تاع la marque ايما، je sais pas est-ce que تعرفوها، يديروا وقيله بصح شوية غاليين، يديروا 75,000 هكذاك، mais la pigmentation top ويشدو toute la journée. عندي plusieurs couleurs، هذا نستعملو comme fard à paupières. كاين هادو ما تاع فرفشه، هذا ال numéro 9، c'est mon coup de cœur. ريما ريما، c'est mon coup de cœur، صح شباب. انا شفتو عند ريما et après بديت نستعملو parce que la marque فرفشه بعتوه لي، ما شريتوش، et j'adore la pigmentation تاع les fards à joues تاعهم وحدها. كاين هذا نستعملو comme bronzer numéro 10، وهدايا numéro 11، pardon، هذا اللي نستعملو comme bronzer. Et après كاين هادو تاع 200 دينار، ما باليش شنو la marque تاعهم، mais vraiment تاني يعجبوني، c'est pour ça خليتهم. هاد l'highlighter تاع Dermacol مازال ما بديت نستعملو، مازال ما باليش est-ce que مليح ولا لا لا. وهدايا تاع Dermacol تاني، c'est un bronzer، mais je pense pas نديرو bronzer، نديرو highlighter في الصيف، نخلطو شوية مع هذا parce que بزاف foncé، بزاف شغل pailleté باش نديرو bronzer. كاين هدايا highlighter، ما باليش تاع واش من la marque، ما عجبنيش، je sais pas راني مغاردياتو، دوك نحيه. كاين هادو les highlighters البنات des gars تاع la marque دودو جيرل، ماشي غاليين، la pigmentation تاعهم des gars، يديروا 55,000، عندي زوج بزاف هايلين. كاين هاد le blush تاع نوبا، voilà، نحبو في الصيف برك، ماشي بزاف، mais يبين بزاف les pores، genre يدخل في les pores parce que بزاف irisé. كاين هذا تاع Dermacol، c'est un blush، نحبو بزاف. كاين هذا Farmasi blush، ما نحبوش vraiment. كاين هذوك les boules تاع Farmasi بزاف هايلين، تحبوا تستعملوهم bronzer ولا blush، نموت عليهم. هنا واش كاين تاني؟ كاين هذايا le blush تاع la marque Revlon numéro 3، des gars متنقله كما نقول لكم، des gars، je l'adore هدايا. Surtout بالك تجيكم la couleur شوية bizarre، mais كي ديروه في حناكم، في خدودكم، تتبدل la couleur، ماشي تتبدل، genre يجي، كيفاش نفهمكم، شغل تبانو، ما باليش، يبان naturel، ماشي vraiment هكا يبان. flashy. كاين هذا ثاني c'est un blush mélange blush highlighter هكا تاع الصيف، هذا نستعملو غير في الصيف تاع la marque Revlon، c'est numéro 3 au cas où تحبوا. كاين هدايا les highlighters liquides crème تاع la marque مايس، normalement بزاف بزاف pigmentés، بزاف هايلين pour tous les jours، نستعملهم دائما. اصبروا نكملوا هاد le côté. هنا كاين les nouveautés presque كامل تاع فرفشه. كاين les highlighters تاعهم، واحد وريت لكم هاو في la pochette، كاين هذا argenté شوية وهذا شوية rosé. انا نخلط هاد les deux باش يخرج لي un mélange شباب، نخلط هاد les deux. كاين هنا des highlighters هدايا تاع la marque Ofra. هنايا كاين les terracotta تاع فرفشه بزاف هايلين تاني، ها هم. كاين les fards à joues تاعهم، هذا c'est mon préféré، راني نديرو دائما، déjà دوك نحطو في la pochette ديالي. هنايا تيراكوتا تاع فرفشه تاني، جايين كبار البنات ويشدو super bien، بزاف pigmentés. كاين هذا le blush هذا تاع الصيف بزاف شباب تاني، على بالي بلي حنديرو بزاف في الصيف. كاين هذا تاني بزاف شباب. كاين الاولين اللي كانوا عندهم هادوما. كاين هدايا تاني fard à joues تاع Farmasi. Après لهنا كاين des palettes normalement. Alors كاينه هاد la palette تاع دودو فيها les bronzers les highlighters et les fards à joues بزاف شابه تاني. كاين هدايا تاع Kiss Beauty، نحب هاد la couleur ماشي هادية. كاين هادية la palette تاع les highlighters تاع Roseberry. كاين هادية la palette تاع les highlighters واسمها holographique magique palette، نوريها لكم، هاي بزاف شابه تاع الصيف انا je trouve، ماشي تاع هاد الوقت. Les couleurs اللي فيها. هنا تاني كاين les highlighters تاع دودو جير. هنايا كاين une palette تاع Ever Beauty فيها bronzer highlighter et blush، بزاف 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 هايلة هذه البنات. كاين هنايا une palette تاع les fards à joues تاع NYX، راهم مغبرين ما فهمتش علاش، كش ما تكسر لداخل. Après هنا كاينه هاد la palette la Sofix، normalement كامل تعرفوها، تاع Revolution تاع les highlighters. كاينه هادية Mini Star تاع les highlighters تاني، حندير لكم فيديو على les highlighters ما تخافوش. هنا كاينه une palette قد الدنيا تاع اوشاز، ما نستعملهاش كامل، فيها les bronzers، ما نبغيش عشان نخليها دوك نحيها. ولا هنايا كاينه هاد la palette تاع Ever Beauty تاع les highlighters. البنات اذا كنت تحوسوا على des highlighters très pigmentés، بزاف pigmentés، شرو هذه دير 95,000 برك، فيها highlighter crème وفيها 3 highlighters. انا هذا نقول blush، انا ما استعملتوش كامل، mais هاد les deux ساعات ندير هذا وحده pigmenté pour tous les jours، وساعات ندير هاد les deux نخلطهم كيف كيف، et vraiment top du top. Alors le deuxième tiroir اللي لهنا ندير فيه غير les poudres et les bronzers. هنا ندير la poudre تاع فرفشه اللي كانت الفوق، عاود حبيتها لهنا. كاين les poudres libres تاع Dermacol، كاينه la poudre تاع فرفشه. كاين هنايا اصلا les bronzers وحدهم. Après لهنا كاين les poudres تاع Dermacol، pardon Dermacol، هاد la poudre بزاف هايلة نحبها بزاف انايا. كاين هاد اللي هادية c'est la même كيما الاخرى، mais برك هادية شوية pailletée et ما نستعملهاش vraiment. هادية تاني c'est une poudre تاع Dermacol، مازال ما بديتش نستعمل فيها. كاين هنا مودا، كاين تاني مودا، كاين هادية تاع Revlon، كاين هادي تاع Revlon، d'ailleurs راني قريب نكملها، شوفوا خديتها، c'est la preuve que نستعملها بزاف بزاف بزاف. كنت نفيكسي بها l'anti-cernes تاعي، تفيكسي super bien l'anti-cernes parce que clair. كاين هنايا la poudre تاع Essence واسمها camouflage، mais la couleur تاعها شوية foncée عليا. Sinon لهنا ندير mélange تاع زوج les poudres libres، راني دايرة تاع Flormar وتاع Revolution. هادية ال banana powder ما عجبتنيش كامل البنات، ما نكذبش عليكم، راني نخلط معاها بودر واحدة اخرى parce que تصفر اذا فيكسيتو بها l'anti-cernes. Alors لا درتو بها ال baking، اذا درتو بها ال baking تولو تبانو ما باليش، ما عجبتنيش vraiment، نتوما وراسكم. هنا كاين les poudres تاع Revlon que j'adore mais في الصيف parce que عندهم يبانو هكا شوية glowy، نحبهم في الصيف. هنا تاع فرفشه قلت لكم، هذه c'est une poudre libre تاع Essence، شريتها غير كيما مازال ما نحيتهاش ticket، مازال ما سيتها، نسيها ونقول لكم عليها et c'est tout. هادوما les poudres. Après لهنايا كاين les bronzers. Alors non كاين هاد la poudre karité، كاين هدايا le bronzer تاع The Body Shop، voilà نستعملو بزاف نحبو surtout في الصيف. كاين هذا تاع Dermacol تاني نحبو في الصيف تاني. كاين هذا تاع فرفشه، voilà صبروا تخبي ال miroir، بزاف هايل تاني في الصيف نستعملو بزاف. في الصيف نستعمل beaucoup plus هذوك les bronzeurs اللي يكون فيهم شويه دوك les sous-tons orangés شوية هكا باش يبان bien. كاين هذا le bronzeur تاع Farmasi نحبو تاني، وهدايا تاع L'Oréal مخلط، هذا فيه deux bronzeurs et deux blushs. Et كاين le bronzeur تاع Karité تاني، voilà كيفاش يجي تاني، il est super bien، استعملو دائما. Et à la fin كاين هاد la palette شريتها dernièrement mais مازال باش نستعملها، فيها les bronzeurs. Deuxième tiroir فيه les soins، فيه les crèmes اللي نستعملهم وكلش، ماشي les masques، parce que هادوك les masques و les soins capillaires كامل نحطهم في salle de bain، ما نحطهمش هنايا. كاين هادوما les éponges تاع فرفشه اللي نحو بهم ال masque et tout، درتهم هنا، مازال ما ديتهمش بلاصتهم. قالوا لي بلي بزاف ملاح يسياوهم، انا مازال ما استعملتهم، شفت ريما وخديجة استعملوهم. كاينه لهنا la crème hydratante Mixa، كاينه la crème hydratante تاعي préférée اللي دائما نهضر لكم عليها تاع Soleil d'Orient pour les peaux grasses. كاينه هذه la crème hydratante تاعي اللي pardon ديكوفريتها هاد الايامات تاع Garnier 3 en 1، راهي دير 1000 دينار عند Be Flower، vraiment بزاف هايلة à l'aloe vera. Démaquillant ولا l'eau micellaire تاع Corine de Farme، sérum تاعي pour le visage Anne Klein، بالكم شحال نحبو le sérum d'argan تاع l'huile d'argan، دائما نحطو لهنا قدامي باش نديرو في النهار وفي الليل. Les cotons disques ديالي. Après لهنايا كاين la crème hydratante تاع Pharmacie Docteur Touna، voilà انا نحبها. كاين بنات ما يحبوش l'odeur تاع ديك الشجرة الشاي، انا ما ديرونجينيش، تيدغاتي لي la peau تاعي غير قسمه ما تسحق parce que عندي la peau grasse. لهنايا كاين هدايا le sérum pour les cheveux، نحطاتو هنا باش ما ننساهش، دوش toujours نديرو cristal liquide تاع la marque Anne Klein. البنات اذا كنتو تحوسوا على un sérum اللي surtout عندهم شعرهم يتنفخ وما يشدلهمش ال brushing، هذا مور ما ديروا ال brushing ديروا قطره، شتو قطره، ديروا قطرة برك parce que بزاف ثقيل داخل كيما راكم تشوفوا فيه لداخل، يرجع لكم شعركم déjà يمد لكم واحد l'odeur بزاف هايلة وشعركم شغل يرقدوا، شغل les fourches تاعكم يرقدوا اذا كان عندكم les fourches لتحت. Vraiment top top top، c'est هاد le sérum بزاف عجبني ونسي نهضر لكم عليه في des vidéos واحد اخرين في ma routine capillaire ولا، mais je vous conseille تسيوه. كاين le soin contour des yeux هدايا تاع la marque Chanel، voilà راني بديتو غير كيما. كاين le sérum تاعي تاع اللي نديرو صباح تاع La Roche-Posay. كاين le soin contour des yeux تاعي تاع L'Oréal Revitalift. كاين baume à lèvres. كاين هنا la crème de nuit تاعي تاع Noreva. كاين هنايا la Cicaplast تاع La Roche-Posay، هذه مليحة البنات كي تروح لكم حبه ديروها باش ما تخلي لكمش la cicatrice هذيك. كاين هنايا le même sérum كيما الاخر تاع La Roche-Posay mais هدايا تاع الليل. هنا كاين le sérum هدايا تاع les cils et les sourcils تاع Farmasi. كيما على بالكم البنات، نهار درت les extensions cils طاحوا لي شفارتيه بزاف، ما نكذبش عليكم كي بديتو vraiment عاودوا خلفوا شفارتيه، طوالوا لي بالخف et j'adore، عجبني بزاف. كاين هنا le démaquillant، le gel démaquillant تاع فرفشه، كاين هنايا تاع اليز، كاين تاع Sofia Beauty et كاين تاع فرفشه le démaquillant، le soin contour des yeux تاع Noreva. هنا كاين هادية la crème anti-rougeur تاع Avène، voilà pour les filles عندهم la peau sèche وعندهم بزاف les rougeurs، je vous conseille هادية حتولكم بزاف بزاف بزاف، تنحيكم كاع les rougeurs اللي عندكم. وكاينه هادية la Effaclar Duo Plus تاع La Roche-Posay، هادي كي نوضوا لي الحب هكا نديرها غير فوق les boutons et j'adore، نموت عليها هادي. كاين la crème éclaircissante، هادية كريم تفتح البشرة تاع la marque Dolmen، بزاف هايلة تاني mais je pense pas تلقاوها دوكا parce que راهم rupture. Et voilà هذا واش كاين في هاد le tiroir، كاين vraiment les soins اللي نستعملهم دائما. Le dernier tiroir منا فيه des produits اللي مازال ما بديتش نتستيهم كامل. كيما لهنايا dernièrement كيما شفتوا، صبروا نحبط لكم شوية باش تشوفوا. كيما شفتوا dernièrement قلت لكم بعثوا لي la marque Roseberry بزاف les produits باش نتستيهم، كاين اللي فتحتهم بديت نسيي فيهم وكاين اللي مازال، كاين plein. كاين des highlighters هنا كيما راكم تشوفوا فيهم، voilà كاين des bases، كاين des palettes même راهم من اللور، je sais pas راكم تشوفوا، كاين des highlighters، كاين هادوما les glitters، كاين هنايا les highlighters liquides، voilà كاين بزاف. كل مرة نجبد شوية ونبدا نتستي بالعقل. كاين fixateur. كاين هنا highlighter liquide، هذا عندي واحد راه في la pochette كيما شفتوه من قبيله، et j'adore، super pigmenté، يشد toute la journée، تخلو غدوه من داك يشد لكم ثاني. وهاد la marque Roseberry البنات ماشي غاليه. هاد les tiroirs اللي جايين من هنايا ال côté gauche، وهنا راني دايرة غير les fonds de teint. Je sais pas دوك تشوفوا هنا، دوك نوري لكم les fonds de teint اللي ما نستعملهمش دائما، راني مخليتهم من اللور برك، دوك نوريهم لكم. Alors هنا كاين le fixateur تاع Farmasi، نموت عليه. كاين le fixateur تاع Ever Beauty، il est bien. كاين هنايا le fixateur تاع Kiko، مازالني نتستي فيه، مليح mais مازالني نتستي فيه، كيما هذا مازالني نتستي فيه. كاين هنا la crème et la base تاع Dermacol que j'adore. لهنايا كاين Noreva، les crèmes solaires تاعهم مازالني نستعملهم parce que ما فيش نستعمل les crèmes solaires. كاين la crème anti-imperfections تاع Noreva، la BB crème تاع Farmasi بزاف هايله. كاين MKI le fond de teint بزاف هايل. كاين la BB crème تاع Farmasi تاني بزاف هايله. هذا le make-up selfie تاع Dermacol pour les peaux grasses، ما نكونسييش les peaux sèches. كاين هدايا le Herma Dermacol، هدايا très couvrant mais وشنو ماشي بزاف naturel، لازم تخلطوه مع fond de teint واحد اخر. وكاين هدايا le volume، هضرت لكم عليه فيديو، دار حاله d'ailleurs، دوكا ما كاش في le marché mais بالك يعاودوا يزيدوا يجيبوا منه، et j'adore l'effet تاعو. شوفوا حوسوا عليه بالك تلقاوه، couvrant mais يبان naturel. كاين هنا la crème مخلطين، la crème matifiante تاع Garnier. كاين هنايا le fond de teint mat تاع Moda، voilà. كاين هنا la CC crème تاع Bourjois. كاين هاد le fond de teint تاع Revlon، le eye brush، mais ما عجبنيش parce que فيه ال brillant داخل، même في سواري ما نقدرش نديرو. كاين هدايا le Affinitone تاع Maybelline pour les peaux sèches. البنات اذا عندكم la peau sèche ولقيتوه شروه، بزاف هايل. كاين هنا، bon، هنا كاين le Essence Super Stay تاني pour les peaux sèches beaucoup plus. كاين le Healthy Mix تاع Bourjois تاني pour les peaux sèches. كاين هدايا le فرفشه mat full mat، بزاف هايل، عنده un effet super naturel pour tous les jours. كاين هنا تاع Revlon le Color Stay، mais هذا pour les peaux sèches، وكاين واحد اخر pour les peaux grasses، تاع les peaux grasses خير من تاع les peaux sèches. كاين هنايا le fond de teint le Super Stay تاع Maybelline. كاين هنا واش تاني؟ Pardon، كاين le Note bien sûr، ما يخطينيش انا Note، toujours نعاود نشريه. Bref، هنا كاين بزاف les fonds de teint تاعي واحد اخرين اللي مازال ما تستيتهمش، كيما هذا le Revlon، هذا سيت واستغفر الله يا ربي. كاين هذايا Noblesse تاع Dermacol. كاين les fonds de teint اللي مازال ما فتحتهمش، مازال ما بديتش نتستي فيهم، راهم من اللور كيما راكم تشوفوا هنا، دوك نوريهم لكم، واللي نستعملهم دائما مخليتهم هنايا. Après لهنايا deuxième tiroir عندي فيه les bases ديالي. Bon، عندي ال beauty blender تاع فرفشه، بزاف هايل، هذا اللي يجي هكا معوج، il est top، excellent. واش نقول لكم، بزاف يعجبني. ما باليش نقولوا est-ce que نقولوا une beauty blender ولا un beauty blender، قولوا لي في les commentaires، والله ما على بالي، mais بزاف هايل، عجبني بزاف، ما يشربش la matière و en même temps ما يخليش la matière فوقو، فهمتوني؟ بين البينين. إيه، هايل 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 وماشي غالي، ديروا قيله 55,000. Et هنا قلت لكم كاين les bases، هنا كاين la base Master Prime تاع Maybelline، نحبها تكاموفلي les pores. كاينه هذه تاع Dolomia. كاينه هدايا le تاع les lèvres، مازالو يدور هنا وهنا parce que هذا اللي نستعملو، الاخر مازالو مغلوق. هذه la base à paupières تاع Rimmel، ما تعجبنيش كامل، تزيد بزاف les paupières. كاين هنا les correcteurs اللي نستعملهم، هدايا ال violet. وكاين la base lissante تاع Revlon، base تاع les yeux تاع Essence. Et هنايا كاين، نوريكم هكا، هنا كاين les anti-cernes تاعي. كاين هدايا تاع Revlon، هذا instant fix، Instafix، هذا c'est un fond de teint، انا نستعملو غير فوق les boutons هكا عفسه كي ما نحبش ماكيي، فهمتوني؟ Donc حطيته هنا. كاين l'anti-cernes تاع Bourjois. كاين les palettes هادو correctrices تاع Moda. كاين هنايا le Boi-ing هدايا Benefit le correcteur. كاين Essence. كاين هاد la palette تاع Dermacol. كاين l'anti-cernes تاع فرفشه. كاين Essence، كاين تاني l'anti-cernes تاع Révolution et les anti-cernes تاع Farmasi. Le troisième tiroir، c'est bon، حنكملو، عييت، parce que هنايا كاين les produits تاع les sourcils تاعي، راهي خالوطه هنا، مازال ما سقمتش هاد les tiroirs bien. كاين les lentilles ديالي، كاين هنايا le fixateur تاع les sourcils تاع مودا، كاين تاع فرفشه ال marron que j'adore، كاين واحد اخر ثاني تاع فرفشه mais sais pas وين راهو. كاين les coupe-ongles ديالي نستعملهم باش كي نلقطو كلش، كاين les crayons، les eyeliners crème هكذا، كاين هادو تاني تاع les sourcils، les mascaras تاع les sourcils، نموت عليهم هادو تاع Farmasi، عندي زوج et j'adore. كاين تاني le crayon تاع les sourcils تاع فرفشه، نموت عليه. كاين هذا كيما وريتهم لكم قبيلة البنات، قلت لكم des fards à paupières، هدايا mat et هذا نستعملو pour les sourcils. et نقول لكم حاجه، كي ديروه même تشلو بالماء ما يروحش. voilà، لازم تحكوه بالصابون وكامل باش يتنحى، parce que même تستعملوه بالماء ما يروحش. donc voilà، بزاف هايل. كاين هدايا le fixateur تاع les sourcils تاع Essence، كاين هنا des crayons، bref كاين بزاف عفايس، كاين même مساسكي. كاين هدايا le crayon تاع les sourcils تاع Volume، هدايا فيه جهة crayon pour les sourcils وجهه فيه eyeliner feutre، وبزاف بزاف هايل، les deux côtés تاعو ملاح. ولهنا كاين les mascaras normalement، كاين هذا تاع فرفشه ال bleu، هذا نستعملو بزاف في الصيف. كاين هدايا تاع Ever Beauty، il est excellent. كاين هدايا تاع Anne Klein، هدايا بزاف هايل البنات، اذا لقيتوه ننصحكم به. voilà كيفاش يجي، ها هو اسمه Max XXL Anne Klein mascara waterproof، يشد super bien، يمد volume et la longueur تاني، la longueur et la longueur تاني les cils، بزاف هايل وماشي غالي، داير 35000. كاين la colle تاعي تاع les faux cils، وكاين هنايا ايلاينر، شنو نقولوا، eyeliner liquide ولا je sais pas، نسيت. et لهنايا كاين هدايا Booster XL تاع Lancôme، c'est une base pour les cils. هنا قلنا كاين تاني هذا Lash Princess، نموت عليه، هاكو تعرفوه. كاين هاد الماسكارا تاني تاع Ever Beauty، تاني بزاف هايل. كاين هذا تاع Ever Beauty que j'adore، هذا mon préféré، بزاف هايل تاني. ولهنا تاع فرفشه تاني، هذايا يمد volume les cils، هذايا c'est un crayon. et من هاد le côté هنا كاين les faux cils، donc عندي les faux cils هادوما لي جو les bouquets تاع فرفشه تاني. قولوا لي راكم intéressés نوريكم كيفاش ديروا pour les filles اللي يحبوا يديروا les extensions cils. عندكم بلي هكا تستعملوهم pour tous les jours، يبانوك شغل راكو دايرين extensions cils، effet naturel. تاع فرفشه عندي كامل les numéros، parce que يجوا من القصار للطوال، وعندي تاني هادوما اللي يجوا هكا normal. voilà، et aussi كاين تاع Magda Beauty البنات، اذا كنتو تحوسوا على des faux cils تاني ملاح تاع Magda Beauty، بزاف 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 هايلين. هذه راهي هكا معوجه، ما فهمتش علاش، mais bon، ها هم les faux cils تاع Magda Beauty ثاني ملاح. وكاين هادوما تلقاوهم ثاني عند بلي فلاور تاع ربيبه، مكتوب فيهم هدى بيوتي، هدى Beautiful. et شوفوا كيفاش دايرين، شوفوا les poils تاعهم، شوفوا شغل الشعر تاع الصح. mais وشنو، انا غلطت، جبتهم بزاف طوال، donc وليت نقص لهم. فيهم deux paires، يجوا هكا وحده لتحت وحده لتحت، et mais هاد المرة نعاود نشري شوية قصار عليهم. et j'adore vraiment، بزاف بزاف هايلين. alors هنا في le dernier tiroir كاين les rouges à lèvres mat تاع فرفشه، بزاف هايلين. ها هم كيفاش يجوا، اسمهم full mat. voilà، يشدو super bien، فيهم بزاف les couleurs. كاين تاني هادوما les rouges à lèvres lipstick flash تاع فرفشه تاني، يديروا 40000 وبزاف هايلين. voilà، كاين هنا كامل هادوما. كاين هنا les rouges à lèvres تاع انكاي، les mats تاعهم البنات dégâts، les mats تاع انكاي، ها هم اللي ما يعرفوش la marque، les mats تاعهم هايلين. الاخرين ماشي بزاف، ما عجبونيش بزاف. كاين هادوما les multi mats تاع Too Faced، عندي deux couleurs. هنايا كاين تاع Revlon، كاين تاع فرفشه واحد اخرين. bref، القجر راهو معمر ب les rouges à lèvres. كاين تاع Anne Klein تاني، كاين هنا Volume، وهادوما les واسمهم Rose Berry اللي مازال ما سيتهمش. voilà، عندهم des couleurs يهبلوا يهبلوا يهبلوا. voilà، كاين تاني les mats هادو تاع Rose Berry، عندهم بلا بزاف les couleurs. كاين هادو تاني تاع Rose Berry، شوف la couleur شحال شابه la couleur. كاين هادو تاني les liquides mats تاع فرفشه. بزاف بزاف هايلين. Bref، كاين بزاف بزاف les rouges à lèvres. اذا راكم حابين ثاني une vidéo على les rouges à lèvres، ولا ندير لكم vidéo swatch، ولا كان عندكم une marque تاع les rouges à lèvres شفتوها عندي دوكا وراكم حابين تعرفوا est-ce que ملاح ولا لا لا، je sais pas، قولوا لي في les commentaires ثاني. Voilà البنات، لحقنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله تكون عجبتكم وان شاء الله تكونوا استفدتوا شويه. Bon، انا هاد la vidéo ما كنتش حنديرها، نتوما اللي demandيتوها. انا نبان في المرايا هذا ولا صراحه، نتوما demandيتوها وقلتوا لي لينا كي شفتوا les rangements جديد، قلتوا لي ورينا واش فيه، كيفاش ديري، كيفاش وكلش على الحق. Et voilà، هذا ما كان. نقول لكم نحبكم بزاف، تهلاو في روحكم، bye bye.